تعبرون الصفات يا ولد، لا تعبرون الصفات. واقفين جاي يرمون حتى احنا كنا هناك.